الاجتماعية اللي بتعاني فيه المرأة والمجتمع بنفس الوقت. فدار المرأة، العدالة، الحركات النسوية الموجودة، بمعنى نقدر نقول انه كافة الجوانب اللي فيها يعني تتضامن مع بعض ويصير في عمل مشترك اكثر. طبعا هذا العمل موجود، نحن ما بننكر هالشيء. العنف نحن ما بنتناوله بالحادثة اللي تمت عام 1960، نحن بنتناول العنف تاريخيا، لأنه كيف بدأ العنف؟ متى ما تم محاولة القضاء على ألوهية المرأة، ألوهية الأم، وأيضا الحط من شأن المرأة وتوصيفها وتعريفها بكلمات بعيدة عن الأطر الإنسانية، فتم تدريجيا وضع المرأة بخانة العنف. طبعا تنوعت الأساليب بموضوع العنف، لذلك ما زال العنف موجود. طبعا اعتماد الجمعية العامة للأمم المتحدة بعام 1999 هذا بيذكرنا بموضوع العراق اللي ارتكب، طبعا كان نظام ديكتاتوري واتبع الكثير من المجازر والسياسات التعسفية، فكان في مجازر ب 88، صار المداخلة ب 2003. يعني في مصالح دولية، في سياسات دولية عم تمشي، لكن نحن ما يتم على عاتقنا. يعني شو نحن ممكن نقدم بهاليوم اليوم المهم، خاصة نحن بالشهر 11 25/11 هو يوم العالمي لمناهضة العنف ضد المرأة، خاصة بالمرحلة الراهنة. نحن عم نلاحظ انه منطقة الشرق الاوسط بالذات عم تعاني من الازمات والفوضى والصراعات والحروب. لا ننسى معاناة، هلا في عنف شديد. نحن وصفنا ما يجري في المنطقة كما وصفها القائد هو الحرب العالمية الثالثة. هلا ببعض الخطابات عم نلاحظ حتى من الشخصيات السياسية عم بيوصف المرحلة انه هي الحرب العالمية الثالثة. في عم بيعتمدوا بالنسبة للمرأة 3 ذهنيات، يلي هي الذهنية الجنسوية والذهنية العلوية والذهنية الدينوية. هدول بالعنصرية ذهنيات كارثية. طبعا هن اعتمدوا هالشيء بمنطقة الشرق الأوسط ليتم السيطرة عما هو موجود من الثقافات الأصيلة والقيم المجتمعية اللي لا زال بيتم الأمل والمقاومة إنه نحن نبقى على هالشيء. فهي أكثر الأشياء اللي هلا عم تستهدف النساء بالنسبة للوضع الراهن. طبعا إذا قارنا بيننا وبين الدول الأوروبية والدول الغربية فكتير من الحكي فيه أنه هنيك في حرية ما موجود كالعنف. نحن لاحظنا الإحصائيات، هي الحالة التشخيصية الموجودة على الأرض الواقع. نحن بنقدر نوصف اللي بين إيدينا من الإحصائيات بهذا الشكل، أنه الحالة التشخيصية الموجودة على أرض الواقع. فهنيك في سياسة ناعمة جدا وهي خطيرة. صحيح في عنا عنف، في قتل النساء، في انتحار، طبعا في كل العالم موجود هالشيء، لكن هنيك في شو؟ انه عم يقنعوا المرأة انه تنظر لنفسها من الناحية الجنسوية. فهذا خطير جدا. انا لازم اطلع على حالي انا امرأة وإلي حق، وما لازم اطلع حالي من هالناحية. فالشيء الكارثي هنيك هذا عم بيطبقوه. الشيء الآخر انه عم بيدرجوا انه الحاله اللي عم بتصير كانتحار او عمليه قتل او عمليه اي شيء من انواع العنف انه يدرجوه بمسار انه طبيعي جدا، يعني حاله طبيعيه. فهذا نحن عم نعتبره حاله كارثيه، لازم نحن نشتغل على هالامور. وعم بيمرروا الشيء الموجود عم بيطبقوه باوروبا عم بيمرروه لمنطقه الشرق الاوسط يعني. وطبعا في عندهم نحن ما بنقدر نقول عوامل مساعده بقدر ما هي عوامل اساسيه عم بيتبعوها باسلوب التعنيف والسياسات اللي بتستهدف شخصيه المراه. فتمرير هالسياسات لهالمنطقه، وفي عندنا عوامل مثل ما قلنا الذهنيات الموجوده، الانظمه اللي بتحكم. مثلا نحن بنقول افغانستان انه النظام الراديكالي الموجود كمان مشكله، الانظمه القومويه والاستبداديه الموجوده بالمنطقه كمان هي المشكله، الذهنيه الدينويه كمان مشكله. نحن مثل ما قلنا في عوامل عم بتساعد، الحروب اللي عم بتصير بالمنطقه فكمان هي المشكله. فعم بيعملوا على هالشيء. لانه ليش؟ لانه لمتى ما كانت المراه متعرفه على حقيقتها
في لها إرادة، فهي عم بتساهم بتنمية المجتمع وتطويره. مثلا فكانت المرأة واعية، أنا ما بقدر مثلا هلا شعارنا شو بفلسفة المرأة الحياة الحرية احمي ذاتك. طب أنا موجودة بكل بيت، أنا ما بقدر أحط رفيق رفيقين رفيقة إنه قدام البيت ما يصير في تعنيف إذا ما توعيت المرأة وهي قدرت تحمي ذاتها وتحمي نفسها. نحن ما بنقول الحماية الذاتية فقط من الحماية الجسدية بقدر ما هو إنه تحمي ذاتها من الذهنية المقابلة. هلا نحن كاستراتيجية نحن نقول كمؤتمر ستار، استراتيجيتنا شو هي؟ هي تجفيف البؤر اللي عم تتغذى منها مثل ما بقول العنف او الاباده. نحن عم نعمل على تجفيف هالبؤر. كيف رح يكون في تجفيف هالبؤر؟ نحن ما بنقدر، صحيح في رادع، هلا العداله عم بتساهم بقدر الامكان من خلال القانون الموجود، بس لكن في شيء اهم اللي هو لازم يكون في وعي بالمجتمع انه الاثنين متممين لبعض، انه ما في حياه، لا حياه بالنسبه، هلا الازمه الانسانيه بازمه والازمه الحياتيه بازمه، وشخصيه الانسان بذاتها عم بتعيش حاله ازمه، انه في عدد يعني عم بيعطى مثل ما بقولوا بالعاميه، مثل ما بقولوا ببعض الاحيان بيقولوا انه انا عم بخرج عن طوري. شو هو الطور؟ يعني بمعنى انه الخروج عن الاطر الانسانيه الموجوده بشخصيه الفرد. فنحن قدر الامكان عم نحاول انه تجفيف المنابع. نحن مثلا عندنا 25/11 هو يوم عالمي، فبامكاننا باعتبار قضيه المراه قضيه عالميه والمعاناه عالميه، فلازم يكون نشاطنا وقت بنقول كوني شو هالمبالغه، في امور كونيه، بمعنى شو؟ انه على مستوى العالم اجمع. بهالمناسبه نحن بنقدر، نحن يعني قضيتنا واحده ومعاناتنا واحده، بنفس الامر في بامكاننا انه نكون صوت عالمي للمراه. عندنا فلسفه المراه الحياه الحريه اللي تحولت لثوره عالميه وصارت رمز لنضال النساء، ولاحظنا الشيء. اذا بما سيجابه ما يتم تمريره من خلال هالسياسات، من خلال العنف، هي فلسفه المراه الحياه الحريه. لما بنقول انه لازم المساهمه الاكبر بحمله حريه القائل ليس من الفراغ وليس من العبث، في نتيجه تحليل. ليش؟ لانه الفلسفه الحاليه المقدمه للمراه هي فلسفه تحرير المراه. الشيء الثاني انه نحن بمجرد ما هي مشكله، نحن انتقلنا من المشكله للموضوع للقضيه، وهالقضيه مين ساواها قضيه حيه؟ القائد عبد الله وجلال. هو ساوى قضيه المراه قضيه حيه، قضيه عالميه، وهو بدا من المراه بذاتها، لانه المراه بذاتها لازم هي تعمل ثوره داخليه تجاه العبوديه الموجوده بداخلها، انه هي تكون منظمه، تكون قويه، تكون مستعده. نحن لازم شو؟ نحن دائما بنقول انه نقاوم، المقاومه بدون نتيجه ما بصير، لازم نقاوم ولكن بنتائج. هذا هو يعني بالقرن ال21 لازم يكون هالاطار. نحن عم نركز على طبيعه العلاقه بين الرجل والمراه. اذا من خلال هلا في تدريبات مفتوحه للرجل، هي المشاركه بماذا؟ انه في لا عداله ولا مساواه. متى ما تم انه بشخصيه الرجل تم هناك ابداء للاستعداد للتغيير، فنحن معناتها نحن كسبنا خطوه، ولازم نحن اثنيناتنا نبني هالمجتمع الموجود.